علي منصور مثل العادة هو عم يطلع الطابة، علي علي بايده الشمال بجرب يدخل، بحطها مرة جديدة عند CJ تشارلز، show time، بجرب يلاقي احمد صباغ، steal ممتاز من نادي هاشم، علي منصور، علي منصور لجابرييل اللي بيطلع على السلة وبيسجل جابرييل صليبي اولى سلته. توني بياخذ ال attempt من برا وبيسجل توني ميتشل، توني ميتشل. اسماعيل شوفوا ال double team شو عم يعمل باسماعيل، شوفوا steal يلي انعمل كريم زينون، حلوة كتير حلوة كتير بين كريم وبين جابرييل. ميتشل CJ جايلز بيعمل له screen بطريقة ذكية، ميتشل بيقرر يخترق السلة، بيروح على السلة، مباراتك يا ميتشل، مباراتك يا ميتشل. الاتحاد السكندري علي منصور، علي علي عم يفتش على الشوطة، علي منصور عم يدخل على السلة، ما معقول يلي عمله علي منصور.